Alors édictées par les autorités de Vichy et signés sans وكانوا توقعوا sans la moindre résistance par le sultan Mohammed V، وتم توقيعهم بدون أدنى مقاومة من طرف السلطان محمد الخامس، لأنه كان سلطان وماشي ملك، وكاين فرق بين الملك والسلطان. الملكية غادا تبدا مع ولد القلاوي اللي غادي يقتل باه بطبيعة الحال باش ياخذ الملكية، باش يتحكم في جميع الثروة. وتما فين غيبدا الغنى ديال هاد العائلة المجرمه، لان محمد الخامس راكم كتشوفوا الانترنت، الصور ديالو في انترنت، راه كان ما يكسب ما يعلم، كان هذاك تابع غير العيالات. وهذا الشيء كامل كاين في هذا الكتاب وحنا تنعرفوهم شحال هادي. المنفى اللي داوه ليها داوه بكار عامر بالعيالات، واش هادي منفى؟ Le dahir du 13 اكتوبر، يعني ظهير 13 اكتوبر 1940، 10 ايام seulement après l'adoption.